حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يلا بينا نعمل مع بعض البيتزا السايله بطريقه سهله جدا وبسيطه. اول حاجه معايا كده 3 كوبايات من الدقيق بالشكل القمر ده، زي ما احنا شايفين كده. حطيت كده 3 مجات من الدقيق، ونزلت بشويه ملح او شعره ملح كده زي ما احنا شايفين على الدقيق. نزلت بمعلقه كبيره من الخميره الفوريه، وهنزل بمعلقتين ممسوحين من السكر. نزلت بنص معلقة من الباكنج باودر أو الكيك شيف. ونزلت دلوقتي كده بمعلقة ونص من الزعتر. الزعتر في البيتزا بيبقى بجد طعمه خطير. أنا بحطه في العجينة وبحطه في الصلصة، بيدي للبيتزا طعم وريحة جنان يا جماعة. ودلوقتي نزلت بثلاث معالق من زيت الزيتون. زيت الزيتون بيبقى خفيف وطعمه حلو جدا في البيتزا. بحب قوي طبعا لو مفيش زيت زيتون ممكن تستخدمي ايه، زيت عادي خالص، الزيت العادي. ودلوقتي نزلت ببيضتين كده بالشكل ده، وهنزل بمعلقه من الخل، ونزلت بكوبايه من الزبادي زي ما احنا شايفين. هبتدي ان انا اقلب الخليط بتاعي كويس جدا. بيتزا بعجينه سايله. هبتدي ان انا طبعا اوصلها للقوام اللي انا عايزاه، هنشوفه دلوقتي مع بعض. هقلبها كويس جدا. ودلوقتي نزلت بكوبايتين كده من الميه. وطبعا يفضل ان انت تنزلي بكوبايه واحده، وبعد كده تقلبي لحد ما الدقيق يشرب الميه، وبعد كده تنزلي بالكميه التانيه زي ما انا عملت. وطبعا لان الدقيق بتاعي كل نوع يختلف عن النوع التاني، ممكن الدقيق بتاعي يكون بيشرب المية اكتر من الدقيق اللي انت هتستخدمي، ممكن العكس. هبتدي ان انا اقلب بالطريقة دي. طبعا مش ده القوام خالص، لان هي اسمها البيتزا السايلة، بتبقى عجينة سايلة خالص وقمر، مش بتتعبك خالص، بسيطة، لان انت مش هتعجنيها خالص ولا هتعملي حاجة. انا دلوقتي كده بالمضرب العادي ببتدي ان انا اقلبها لحد ما الدقيق يشرب السوائل بتاعتي، والبيض يختفي وكل حاجة تختفي. وابتدي ان انت قلبي بالشكل ده بالمضرب كده خفيف خفيف، لحد ما هوصل للقوام اللي احنا ايه هنشوفه دلوقتي مع بعض. بجد يا جماعة طعمها كان خطير، ريحتها في منتهى الجمال، هشة كده وخفيفة وجميلة، والعجينة تحفة تحفة تحفة. يعني بجد انا لما جربتها قلت مش هعجن واتعب ايدي تاني خالص. هبتدي بقى ان انا كده خلاص وصلت للقوام اللي انا عايزاه. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. فطبعا خلاص انا وصلت للقوام. غاسله الخضار بتاعي، فلفل رومي، فلفل اصفر، فلفل احمر، معايا طماطم بالشكل ده، وقرنين فلفل حار كده. غسلاهم كويس جدا. هقطعهم بقى بالطريقه اللي انا عايزاها، هقطعهم بقى جوليان، هقطعهم مكعبات ايا كان. جبت بقى اكبر صاج عندي او اكبر صينيه عندي، واديتها دهنه كده من الزيت بالفرشه. وهبتدي ان انا انزل بالعجينه بتاعتي واوزع العجينه في الصينيه بالشكل اللي احنا شايفينه. جبت الاسباتشوله وببتدي ان انا اوزع العجينه كده في الصينيه زي ما احنا شايفين. ولازم ايه كله يبقى متساوي كده، يعني مش تبقى مثلا جنب اعلى من جنب او كده، لا لازم كله يبقى ايه قد بعض او سوا واحد زي ما احنا شايفين. هسويها كويس جدا. وبعد كده هبتدي ان انا ادخلها الفرن لمدة 7 دقايق بس مش أكتر. العجينة تمسك كده زي ما احنا شايفين. بص العجينة نشفت معايا، عشان لما أحط فيها الخضار يبقى الخضار مظبوط عليها، تبقى البيتزا بعد كده مستوية معايا. بصي نشفت ازاي وبقت جميلة. بجد طعمها كان في منتهى الجمال. هنشوفوها دلوقتي كده مع بعض. طبعا بقى عندي الصلصة عاملاها بمعلقتين زيت زيتون، صلصة طماطم، حاطة زعتر، حاطة توم مفروم، حاطة ملح فلفل بابريكا شطة. يعني أنا بحبها تبقى سبايسي كده. طبعا صلصة البيتزا كنت عاملاها قبل كده على القناة 3 مرات، فعملتها كده قلت بلاش اصورها معاكم. فطبعا هدهن بقى الصينيتين كده، عملت صينية مدورة وصينية طويلة. هدهن بقى الصينيتين كده صلصة زي ما احنا شايفين. وهبتدي ارص الخضار بتاعي. طبعا نزلت بمكعبات الطماطم في الصينيتين بالشكل ده. وهبتدي انزل بقى اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هبتدي انزل بالفلفل بتاعي، الفلفل الملون بتاعي، الفلفل الرومي. طبعا الخضار اللي بتحبيه حطيه، ممكن تحطي مشروم، ممكن تحطي زيتون، ممكن تحطي فلفل، اي حاجه بتحبها حطيها. وهنا بقى عندي بسطرمه، جبنه شيدر، جبنه موتزاريلا. نزلت كده بالجبنه على طبعا زيتون زي ما احنا شايفين كده
نزلت بقى بالجبنة، ممكن استبدل البسطرمة باللانشون، ممكن استبدلها بالصدوق، ممكن استبدلها باللحمة المفرومة، ممكن استبدلها بالبيفي، ممكن استبدلها بالبانيه اديله تشويحة كده او احمره وانزل بالبيتزا عليه. طبعا الحشوة بتاعتك، ممكن ما احطش اي حاجة من اللحوم اللي انا قلتها واستبدلها تبقى جبن بس، ممكن تبقى خضار بس بزيتون، اي حاجة بتحبيها واي حاجة متوفرة عندك اعمليها. فنزلت بالخليط، وبعد كده نزلت بقى ايه اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، بالجبنه الموتزاريلا. طبعا بقى عشان المطه كده بتاعت البيتزا. ونزلت بزيتون اسود كده مخلي، بجد كان طعمها خطير. هدخلها الفرن يا جماعه 20 دقيقه بالظبط، وهنشوفوا احلى بيتزا مع بعض. وده كان شكلها بعد ما استوت. هبتدي ان انا اقطعها، وعايزه اقول لك ان انا ما صبرتش عليها. هتشوفي دلوقتي البخار وتشوفيها سخنه. لو كنت صبرت عليها كانت طلعت متماسكه اكتر من كده، عشان بعد كده لما جينا ناكله منها لقيتها انها متماسكه وبتتقطع قطعه بقطعتها اكتر من كده. انا كنت مستعجله عشان انهي الفيديو. يلا بقى لايك وشير وسبسكرايب لسمر ابو العيله. بصي بقى جمال البيتزا كده في البرد دوت. تاكلي بقى البيتزا كده بجد طعمها خطير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حفظ الرحمن حبايب قلبي.